كان ينوض الشعب يدير ثورة تجي فرنسا تدعمهم. اكثر من ذلك دخلوا في خصومه مع فرنسا على جال صنصال وعلى جال مانيش عارف بن داود وعلى جال هذا اللي قال كان ارهابي. يعني زادوا عمقوا الخصومة مع اكبر طرف يدعمهم. مع روسيا كانت عندهم مشاكل وشفناها المرة الماضية لما هزمت فاغنر. الان عاودوا صلحوا شوي العلاقات، وكان نائب وزير الدفاع الروسي في الجزائر اول امس. لكن الروس اللي صرفوا ملايير الدولارات وكانت عندهم قواعد في سوريا ما قدروش يحموا بشار، يجوا يحموك انت في الجزائر شنقريحه وين ما عندهمش امكانيات وما عندهمش قواعد وما عندهمش. والغرب لن يسمح ولو كان يستخدم النووي باش الروس يجوه للمغرب او الجزائر او تونس. هذو راهم على حدود اوروبا. في ليبيا وراهم يضايقوا في الروس، وفي سوريا هاو انهزم الروس نهائيا.